مرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا حبايب قلبي، هاي قناة جديدة لنا على اليوتيوب، بتمنى من الكل يشترك ويدعمنا. طبعا رح ننزل سكتشات وتحديات وكثير اشياء حلوة ان شاء الله لقدام. خلينا نحن نشوف هاي الفيديو واحكموا. بتمنى من الكل يحط like ويشترك ويفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل فيديو جديد. كان معكم احمد ويونس وشخصيات دلال ومشكلجي. ان شاء الله هيك احلى كثير. يلا السلام عليكم. شو هالبيت هذا؟ شو هالبيت؟ ما فيه شيء انسرق يا زلمه، كله فاضي، كل شيء كل شيء فاضي يا زلمه، ما في شيء يا زلمه، حد البيت ما عنده. شو هذا جربان يا زلمه؟ الله يرزقني يا رب، الله يرزقني. الله حرامي، لا تقرب، مش تطبق علي الحلال. بدي اشرب يا، اعطيك شيء معك، اعطيني اعطيني. والله فشلتي معي. لا، شو هالبيت كله فاضي؟ شو هذا؟ بدي نادو. والله ترابي ما معي حق. شو هذا تراب؟ تراب مسروق والله. ايه اعطيني كل شيء معك، بدي مصاري. سخني معك. شو؟ سخني معك. شو محل؟ ايه سخني. عشر. بسخن انا، بسخن. عشر. بدي شغيلي انا معلمك. قلت معك. ايش رايك؟ تعال عود. عود. والله والله. عود. اول شيء شو اسمع؟ بديت انا. بس انت هيك الله خلاك يعني ولا كيف؟ انا هيك امي توحمت على بنت خالتي. والله امي ما ولدت توحمت على بنت خالتي وجابتني انا. ايه. والله امي توحمت على بنت خالتي جابتني يعني. ايه. والله. ابن خالتك يعني احول من ابن خالتك؟ ما ما والله من احول. مو احول، اسمع الناس. ايه. ابن خالتي شخصية حلوة، امي توحمت عليها شخصية حلوة. الله انت شخصية حلوة؟ يا حبيبي فكر حالي حلو، ايه ماشي، ايه المهم. سخني معك. شو عم تشتغل انت حاليا؟ شو عم تشتغل؟ انا؟ اخر مرة اشتغلت سوبر ماركت. ايه ايه. يا الله. انا اشتغلت سوبر ماركت. ليه واقف في السوبر ماركت طيب؟ منعني. ليش؟ ما انا عمي. يا باطل. لا عارف تدرس المال. مين يا انت شغيلي؟ تدرس المال يا عمي، عارف تدرس المال. روح روح روح. اللي اسمك دلال؟ ايه. ايه. تنال بعينك. لكن شو اسمك؟ اسمي تنال. دلال؟ تنال بعينك. لا دلال من مزقتي اعطيك دلال مغطي. يا الله يا الله جبتني انا اليوم. تنال بعينك هناك. لا جلال يعني؟ ايه ده؟ برافو. جلال اسمك. انا يعني لا لا اسمع، ما عجبني. ايه. بدي اسميك، شو تسميك؟ اخترع شي اسم. انا معروف بحالك انا اسمي تنال. ايه بتغير محل يا دلال. انا انت تسميني؟ ملك الموت. لا ما اسمي. سعيد. لا ما حلو. مرة أنا فتت حبس، ليش؟ ليه؟ لأني بس واحد فت الحبس 5 سنين. راح نص عمري بالحبس. ليش؟ ايه. ليش؟ قلي ليش؟ ليش؟ لأني بس واحد مشي على الطريق طلع فيني وما قال لي طلع فيه. قسيته هيك خسفاني. ما رحمته. راح يمكن ما لحق عليه الحلال يا دلال. لا انت طالع عليه حلو، اهم شيء اهم شيء هذا. انا مع اسراف وانا ما مع اسراف. ليه؟ بكره بس انا تمشي معي. بكره بس تشتغل معي، بصير معي مصاري، نفتح مشاريع، نعمل كل شيء. المهم انا بشتغل تبع حواليك، عرفتون؟ تبع حب مع حب، ببيع دخان ما دخان. اساتيمون؟ لا لا بروفين ولا ديمون. بروفين. ايه لا ديمون هيك ما بعرف فيها، في شركة لحال، كل واحد شركة لحال. ايوه ما تقرب، ما بصير. عندي انا شركة كثير كبيرة. دخلني معك. انا هون هون. لا لا انا هيك شايفك. ابني لا لا. ايه شايفك. شغلة بس على الشهر. انت بتدفع لي، انا ما بدفع لك. انت بتدفع لي، ما بصير هيك. اجباري. انا اطراف ما بقى اشتري. انا ايه بكره بصير معك. لا اعمل لك، انا اعمل لك انا. يعني احترمني يا اخي، احترمني. بعصبك والله بعصبك. الزلمه هتعصبني ها. شو بقول لك؟ قلي حاضر. حاضر. ماشي ماشي. عرفت علي؟ كل شيء بقول لك اياه تكرم. فتنا عندي بيت خالتي نسرقه. مع مصاري؟ وقلنا مليانين. انتم خلينا في نار. هذا اللي بخاطر بيشبهك. لا تخيلوا خيلوا ده ناس رفع المانيا. المانيا هيك اسمها. بعد انا كل يوم 1000 دولار. لا لا حبيب حبيب حبيبي دلال، حبيبي دلال، انت معلم، انت حبيب قلبي انت. اكيد انا بضل معلمك اكيد. فهمت علي؟ بكره بفتح مشاريع، بدك تضحي معي بكره مضايق معي على الموت. كفو علم انا انا ايه بدي اياك قوي. عيونك. المهم يلا روح بيتك هلا بدنا ننام بعد نتاخر وقت. ايه يلا روح على دلال، روح حبيبي يلا. بس بدك بيتي وعلم علم بيتي. شو؟ قاعد بيتك شو؟ شو بيتك؟ انا بيتي صار ايه؟ طب منين عندك؟ منين عندي على شرط تدفع لي مصاري. انت بدك تدفع؟ شوف هلا انا ما بدي اغصب عليك، انا انت صرت من شغيلتي. يعني 100,000 كل شهر، 100 الله ماشي حلوة. نحن طالعين 100,000 تدفع؟ لا بكره ما طالع بملايين ملايين. انا قوم قوم تنام، انا قوم. يلا نام الله نام على بكير، اهم شيء النوم على بكير، بكره بدنا شغل الصبح. انا قلت نام الصبح على بكير او 15، عرفت علي؟ هيدي ايه؟ فهمت عليك. يلا نام، يلا اهم شيء نام ها. يلا نروح نحن. يلا نام.